انك انت تدخل بسرعه لدوره النوم الطبيعيه والنوم العميق، وتلاقيك بعدد ساعات اقل من النوم العميق قمت فريش وطازج ومنتعش كانك نمت فتره طويله. اذا الليل الطبيعه بتاعت السكن بتاعته بتخلي النوم احسن. طيب لو واحد ظروف عمله هتضطر ان هو يشتغل بالنهار، يشتغل بالليل وينام بالنهار، خلاص يعني ده الضرورات تبيح المحظورات، خلاص يعني هيبدا يحسن في ايقاع حياته، يحاول بقى يتجنب ان هو يشغل النور الصناعي كتير، وان هو يخلي الاوضه بالنهار يحاول يضلمها باي شكل، يحاول يحاكي اللي هو الليل، يعني محاكاه الظروف الليليه. لو انت مضطر طبيعه عملك انك نبطش بالليل، ويا ريت يبقى النبطشيات اللي بالليل دي تبقى بالتداول، يعني بحيث ان انت تقدر تعرف تعمل ريسيوم، يعني كل شويه كده تستعيد النمط الفسيولوجي الطبيعي اللي ربنا خلقه لليل والوظيفه بتاعه الليل وهي السكينه. طيب ايه بقى الاوبستراكتيف سليب ابنيا او الشخير؟ لقينا ان ناس كتير جدا من بالذات اللي هم وزنهم بيزيد، تلاقي الرقبه بتاعته تخينه وقصيره مع تقدم العمر، مع وجود مثلا السكر او الضغط العالي او سمنه البطن. كل دي حاجات بتخلي فيه ضعف في عضلات الزور، وتلاقي اللهاه اللي هو لسان المزمار ده يسقط. المفروض ان هو بيقفل الجهاز الهضمي لما يكون واحد بيتنفس، لا هو عشان فقد القوه بتاعته وفقد التون وبقى مترهل وبقى فيه وهن وضعف، يسقط يقفل التنفس. اول ما يقفل التنفس نسبه الاكسجين تقل جدا، وممكن ساعات بيصحى بقى ساعتها، يعني من كتر ما هو نسبه الاكسجين بتقل يصحى فيعدل وضعه فيبدا تاني ينتظم ويرجع تاني. يعني اكتر واحد نومه متقطع اللي هو هتلاقي الرقبه تخينه، وهتلاقي الرقبه قصيره، وهتلاقي فيه ضعف في اللهاه او لسان المزمار ده بص